أيها الإخوة الأحبة، إن كثيرا منا وخاصة من الطلاب الذين يدرسون في المدارس الإسلامية والمعاقل الدينية الهندية يودون المعرفة أو التعلم باللغات الأجنبية وخاصة اللغة العربية والإنجليزية وغير ذلك، ويرغبون في التحدث بها والتكلم بها والإتقان منها أو فيها والتمكن منها، ولكن مع الأسف الشديد لا يتحقق هذا الأمر إلا نادرا. في هذه الفيديو القصير أريد أن أوجهكم وخاصة الطلاب الذين يريدون ويرغبون في التعلم باللغة العربية إلى 3 خطوات لازمة ضرورية. لا بد من توافر هذه الخطوات وتواجدها في سبيل التعلم بأي لغة من اللغات الجديدة، وكذلك أنبئكم إلى أن كل خطوة من هذه الخطوات ال3 لا يقل أهمية ولا مكانة ولا شأنا عن الأخرى. نبدأ على بركة الله وعونه. الخطوة الأولى: القراءة للكتب أو المجلات أو الصحف أو المقالات أو الحكايات أو القصص في اللغة التي أردت أن تعرفها. لازم عليك أن لا تأخذ كتابا يكون مستواه أعلى من مستواك العلمي والمعرفي. لماذا؟ لأنك إذا أخذت كتابا أو مجلة أو صحيفة يستعصي عليك فهمه ويصعب عليك إدراكه فتمل منه. هذا ليس بمقصودك، بل مقصودك أن تتعلم بلغة جديدة. ففي سبيل هذا التعلم، في سبيل هذا الطلب، لازم أن تأخذ كتابا بسيطا تستطيع أن تفهمه، أو تستطيع أن تفهم 70% أو 80% أو 60%، ثم تكون القراءة لأي كتاب أو لأي مجلة قراءة متأنية متعمقة إلى قدر الكفاية. بمعنى، ثم إذا بدأت أن تقرأ كتابا جديدا أو أي كتاب لأي لغة، فإذا خلال قراءتك عرفت أو اطلعت أو تعلمت لفظا جديدا أو مصطلحا جديدا، عليك أن تحفظه وتخزنه في ذاكرتك وتستخدمه في التكلم مع أي أحد، لأن المعارف بالمفردات لأي لغة أردت أن تتقنها لازم عليك للتكلم في تلك اللغة. مثلا أضرب لك مثالا حتى يتوضح الأمر جليا. مثلا أنت أردت أن تقول I want to eat an apple in breakfast. كيف يمكنك أن تترجمه، أو كيف يمكنك أن تقول هذه الجملة في لغة إذا أنت لا تعرف ما معنى أي، وإذا أنت لا تعرف ما معنى eat في العربية؟ فلازم عليك أن تعرف المفردات، لازم عليك أن تحفظ المفردات، لازم عليك أن تعرف استخدام أو طريقة استخدام تلك المفردات. فهذا هو أول خطوة للتعلم بأي لغة جديدة. أول خطوة بالمعرفة بالمفردات هو قراءة الكتب العربية، أو قراءة الكتب أو قراءة المجلات العربية، حتى تعرف عن مفرداتها أو عن مصطلحاتها أو وطريقة استخدامها واستعمالها. وأنا عارف أن هذا الفيديو قد طال، سوف إن شاء الله نتكلم عن الخطوات الثانية والخطوة الثالثة في الفيديو القادم إن شاء الله. إلى اللقاء العاجل.